حبايب فاطمة، خلي مسافة بينك وبين أي حد مهما كانت غلاوته ودرجة قربه منك. ما تخليش باب العشم ياخدك وتتعامل بحسن نية مع حد حتى لو كان من لحمك. الدنيا بتتغير والنفوس والزمان ده بقى صعب قوي. دايما خلي حدود في التعامل مع أصحابك، مع قرايبك، حتى مع ولادك. أيوة، ما تستغربوش، حتى مع ولادك، علشان ما يجيش يوم تتصدم لما الزمان يغيرهم. توقع الخذلان من أي حد ومن كل حد. توقع إنك ممكن تستبدل في أي لحظة، إنك ما يكونش ليك مكان عند حد، لأن كل شيء بيتغير، حتى ملامحنا بتتغير، ما بالك بنفوس الناس. كن صديق لنفسك أولا، واعتمد على نفسك. كن قوي بذاتك، بلاش العشم الزايد وبلاش عشم خالص. اتعامل مع الكل على انه ممكن يغزلك في اي وقت، علشان ما تجيش تتصدم بعدين. اكتر دروس الحياة اللي انا اتعلمتها ان مفيش ثقة في حد، ان الكل بيتعامل معاك على حسب احتياجه ليك، ان الغيرة والانانية بتجيلك من اكتر حد انت اتعاملت معاه بثقة وامان وعشم. ان بعد الام والاب مفيش سند، كلهم حيطان مايلة. ان محدش هيخاف عليك ولا هيحس بيك غير نفسك. ان صحتك اهم من كل شيء، لانها لو راحت هينداس عليك. ان محدش بيدوم لحد، وان كما تدين تدان. محدش هيعمل شيء الا وهيترد ليه، سواء كان حلو او وحش. فكن مطمئن، وارض نفسك وارض ربك. اعظم رزق ربنا يديهولك اللي يقولك بحبك ده مش لله، عايز 20 حاجة قصادها. والأهم إنك ما تتعشمش في حد أبدا، وحط مليون خط تحت جملة بلاش تسند على حد، كلهم حيطان مايلة. وصلي على الحبيب قلبك يطيب.